السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل دقيقتين في الهند بيموت 5 على الأقل، واحنا كده لسه في أول 10 أيام. عدد الإصابات اليومية تقريبا حوالي 400 ألف إصابة في اليوم الواحد. ما بقاش فيه أكسجين في الهند يكفي العدد ده كله، وما بقاش فيه محارق من اللي بيتحرق فيها الهندوس، لدرجة إنهم أصبحوا ينقلوا اللي مات على موتوسيكل لأن مفيش عربيات إسعاف كفاية. الهند في كارثة حقيقية بكل ما تعنيه الكلمة. تابعوا الفيديو لان فيه تفاصيل مهمة جدا. لو مهتم بمحتوى القناه اعمل اشتراك وفعل الجرس واكتب تعليق. لو عندك عايز تساعدنا رابط الباتريون اسفل الفيديو، ممكن تنشر الفيديو عادي. فجأة وبدون سابق انذار الهند تعرضت لاكبر مأساة في تاريخ كورونا. الجثث بالالاف، وفي اليوم الواحد بيموت اكتر من 3500 شخص، وده الرقم الرسمي بس. جثث في الشوارع، وجثث تانية تؤخذ الى المحارق، وغيرها بتنتظر دورها في المحرقة. الناس بتتعالج في الشوارع على الارصفة، وبيتعلق ليها اكسجين في الشوارع. المستشفيات مليانة لدرجة ان السرير الواحد بيكون عليه 2 و3. ورغم ان قناتي مش اخبارية، لكن انا ليا تعليقات كتيرة جدا على الموضوع ده، لان العالم كله معرض لكارثة حقيقية، وبالذات الدول النامية بسبب انتشار كورونا في الهند بالطريقة دي. بحسب موقع فرنسا 24 ذكر ان 700 مليون هندي تحت الحجر الصحي بسبب فيروس كورونا. وبحسب الموقع قال ان 19 ولاية في الحجر التام، و6 ولايات في حجر جزئي، واتخاذ التدابير في 3 ولايات اخرى. تقرير تاني يوم 28/4، وخلي بالكم التواريخ مهمة جدا لان الساعة بتفرق. التقرير ده على موقع دويتش فيلا، وبيقول ان الاحصائيات الرسمية بتقول باكتر من 200 الف حالة وفاة و18 مليون اصابة. وبيأكد التقرير ان الخبراء بيعتقدوا ان الحصيلة اكبر من كده بكتير. يوم الخميس اللي هو امبارح حالات الوفاة وصلت ل 3500 حالة، يعني تقريبا كل دقيقتين بيموت 5. وبحسب تقرير في روسيا اليوم بيؤكد ان حالة وفاة كل 4 دقايق في العاصمة اللي هي دلهي لوحدها. ده ملخص اللي حصل في الفترة اللي فاتت في الهند، وانا مش عايز اسلط الضوء على تفاصيل اكتر من كده، لكن اللي يهمنا بجد ان البلد دي تحولت في شهر واحد لمقبرة جماعية، حرق جثث ومقابر جماعية ومستشفيات ميدانية وكوارث حقيقية فعلا يشيب لها الشعر. ايه علاقة كل اللي انا قلته بكارثة بتواجه العالم؟ الهند مش تعتبر بلد عادية في مواجهة كورونا. الهند بتعتبر نفسها صيدلية العالم. ده خبر في اليوم السابع على لسان رئيس الوزراء، فبيقول لعبنا دور صيدلية العالم خلال كورونا. واعتبار الهند نفسها صيدلية العالم ده بسبب ان فيها اكبر مصنع لقاح ضد كورونا في العالم. التقرير بيقول ان الهند فيها اكبر مصنع لقاحات في العالم، والمصنع ده هو اللاعب الكبير في الحرب ضد فيروس كورونا. يعني بيعتبروا ده البيج بوس، يعني اللي هنحارب بيه فيروس كورونا. المشكلة ان تطور الامر في الهند خلاهم يعلنوا عن توقف تصدير لقاح كورونا للدول الاخرى. الخبر منشور في اخبار اليوم، فبيقول تحذير بسبب قرار الهند الخاص بالتوقف مؤقتا عن تصدير جرعات اللقاح المضاد لفيروس كورونا المستجد كوفيد 19 من شأنه عرقلة جهود تحالف كوفاكس الرامية إلى إمداد الدول الفقيرة باللقاحات. ليه الدول الفقيرة أو النامية؟ لأن بحسب البي بي سي اللقاح اللي بيتصنع في الهند بيتحفظ في درجة حرارة الثلاجة العادية، غير بعض اللقاحات الأخرى اللي بتتحفظ في درجة 70 تحت الصفر، وده صعب إن هو يكون متوفر في الدول الفقيرة أو النامية. صفحات كتيرة على الفيس اتكلمت عن حاجة مهمة جدا، وانا حابب اني اشارك في تسليط الضوء عليه. من حوالي سنة تم اتهام المسلمين بانهم سبب في انتشار فيروس كورونا في الهند. ده مثلا تقرير في فرنسا 24 تحت عنوان جهاد الكورونا، المسلمون الهنود ضحية اتهامات بنشر مرض كوفيد 19 عمدا. وفي متن الخبر بيقول، الخبر قدامكم بيقول ان المسلمين اصبحوا هدف شبه يومي للاخبار المضللة، وانهم لم يحترموا الحجر الصحي الشامل في الهند، وانهم بيحاولوا ينشروا الفيروس. دي كلها اتهامات لمسلمي الهند. واللي
ساعد في نشر هذه الاتهامات للمسلمين هو حزب الشعب الهندي اللي منتمي ليه رئيس الوزراء الهندي ناريندر مودي، وده شخص عنصري ضد المسلمين. الخبر امامكم، وقفوا قروا انتوا براحتكم. الامر لم يتوقف على هذا الاتهام فقط، ده تقرير من قناه الحره الامريكيه واللي بيقول بعد اتهام الحكومه لهم بنشر كورونا هجمات معاديه على المسلمين في الهند. والخبر بيقول ان تم الاعتداء على شباب مسلمين كانوا بينقلوا طعام للفقراء، واعتداء على المصلين في المسجد، وطرد المسلمين من بيوتهم. ومعابد السيخ كانت بتحرض على المسلمين وبتطالب الناس بعدم شراء الحليب من المسلمين. طبعا السيخ بيجاملوا الهندوس، ما هو ده بالنسبه لهم لبن الرب زي دم الرب كده. اليوم السابع نشر خبر عن نيويورك تايمز الامريكيه تحت عنوان موجه كراهيه هندوسيه تتهم مسلمي الهند بنشر كورونا. الاف ويمكن اكتر بكتير ماتوا وتعرضوا للهجوم بسبب هجمات الهندوس عليهم، وده بزعم نشر كورونا ما بين الناس، مع العلم ان المسلمين في الهند اكتر من 200 مليون مسلم. يعني لو عايزين ينشروا الفيروس فعلا هينشروه في يوم واحد، لكن هي اتهامات مستمرة للمسلمين في كل أنحاء العالم لاستهدافهم واستمرار اضطهادهم في الهند. طيب بعد ما عملوا مقاطعة للمسلمين وما جابوش لبن الرب في اعتقادهم، حصل ايه؟ قلت أعداد المصابين، بالعكس حصل سقوط مفاجئ للهند. أعداد المصابين والقتلى أصبحت بالآلاف بل بالملايين. يا ترى هيتهموا برضو المسلمين؟ تعالوا نشوف مين المتهم الحقيقي. لما الهند بدأت تروج انها اقتربت من الانتهاء على كورونا، والاعلام والخبر بدأوا ينقلوا الكلام ده، زي خبر مثلا على اليوم السابع في مصر بيقول خبراء يؤكدون انتهاء المرحلة الأسوأ في جائحة كورونا بالهند. بوابة الأهرام عملت تقرير تحت عنوان انتقادات حادة لرئيس الوزراء الهندي لاهتمامه بالحملات الانتخابية أكثر من مواجهة كورونا. يعني كان مهتم بالحملات الانتخابية بتاعته أكثر من مواجهة كورونا. وأكد الموقع أن رئيس الوزراء الهندي ظهر في ندوة انتخابية وهو مش لابس كمامة في حشد كبير، واعلن انهم هزموا كورونا العام الماضي ويقدروا يعملوا كده مجددا. طالع بدون كمامة، صرح ان هو تخلص من كورونا تماما، وفي الاخر يتهموا المسلمين انهم بينشروا الفيروس. امال انتوا بافعالكم دي بتعملوا ايه؟ بتنشروا المودة والمحبة؟ من حوالي شهر نزل ملايين الهنود للاحتفالات في نهر اسمه غانج المقدس. البي بي سي عمل التقرير عن الموضوع ده تحت عنوان ملايين الهندوس يحتشدون في نهر غانج المقدس رغم الموجة الثانية. دي صورة من النهر ودي الملايين طبعا اللي بيحتفوا. طبعا اكيد الصورة مش هتجيب الملايين كلهم، ده نهر مقدس عندهم اغرق الهند كلها في فيروس كورونا. الملايين اللي هم دلوقتي بيموتوا بسبب كورونا بسبب فعلهم بيدوروا على اي شماعة يعلقوا عليها انتشار كورونا في بلدهم، وده اللي خلاهم يتهموا المسلمين بنشر الفيروس. هل التجمعات اللي بدون كمامات دي محتاجة سؤال اصلا هو الفيروس انتشر ليه؟ والله فكرتني بمذيعة طالعة بتسأل الضيف اللي معاها ان كل 4 دقايق بيموت شخص في دلهي اللي هي العاصمة، فهل احنا كده دخلنا في أزمة؟ هو انت لسه بتسألي؟ السؤال هل المسلمين هناك وقفوا يتهموا ملايين الهندوس في نشر الفيروس ولا وقفوا يشمتوا فيهم؟ ولا ده ولا ده. بعض المساجد اتحولت لمستشفيات عشان تنقذ الناس اللي عمالة تموت، والخبر منشور على موقع أرب نيوز وبيقول ان الأعداد تضاعفت، وده خلى بعض الجماعات المسلمة حولت بعض المساجد لمرافق صحية بسراير، ونقلت على لسان عرفان شيخ أمين مسجد إنهم جهزوا 50 سرير بسبب الضغط على المستشفيات. الصور اللي أمامنا دي صور مساجد اتحولت لمستشفيات لإنقاذ الناس هناك من فيروس كورونا اللي تقريبا ضرب البلد كلها. هي دي أخلاق المسلمين، هم دول المسلمين وقت الأزمات. وفي المقابل أثرياء الهند خدوا طياراتهم الخاصة وهربوا من البلد، الهندوس بقى والبوذيين وغيرهم. والخبر منشور على موقع فوربس الشرق الأوسط وبيقول أثرياء الهند يدفعون أرقاما خيالية للطائرات الخاصة للهروب من البلاد، بدل ما يدفعوا الفلوس دي للفقراء اللي هناك ولا يحاولوا بالطيارات بتاعتهم الخاصة يروحوا يجيبوا أكسجين. لا، وفرقوا انتوا كمان ما بين الاتنين عشان تعرفوا ان المسلمين اينما وجدوا ساعدوا وحلوا ومش هيقفوا مكتوف الأيدي، لأن ديننا أمرنا بكده. المفاجأة بقى ان الهند نفسها اعترفت ان الاحتفال بتاع نهر غانج هو كان سبب الكارثة. فبتقول مجلة انديا توداي احتفال النهر المقدس سبب الكارثة، وتحت عنوان ثمن التفاؤل قالت أن توافد قرابة 3 ملايين حاج من الهندوس للغطس في نهر غانج لحضور مهرجان هندو كومبا ميلا هو السبب في الارتفاع الهائل في الإصابات والوفيات بوباء كورونا في الهند. الخبر قدامكم اهو. اللي أنا عايز أقوله إن المسلمين مش هم اللي عملوا كده، ده هم الهنود بنفسهم بيعترفوا
ان الهندوس هم السبب في كل ده، يعني المسلمين ابرياء من انتشار هذا الفيروس بهذه الصورة. انا خلص تعليق النهارده. لو مهتم بمحتوى القناة اعمل اشتراك، فعل الجرس، واكتب تعليق عندك. لو عايز تعاون رابط الباتريون اسفل الفيديو. اشوفكم على خير، ولا تنسونا من الدعاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.